انت قلت لي انت منين يا حسن؟ من الجيزه؟ كل اهل الجيزه ناس محترمه يا حسن. ممكن تمسك كده يا حسن ثانيه؟ انت قلت لي بتبيع الشرابات بكام؟ ربنا يرزقك ويوقف لك ولاد الحلال يا حسن. اطلع انت بالعربيه. انت هتعرف تزقها لوحدك ازاي؟ يا عم هزقها ازاي؟ يا عم انت بس طب هات الحاجه اللي معاك دي. شارك بس طب انا عايز اقول لك على حاجه. تعرف ان انا كل ده بصور؟ انا كل ده مش هنا بصور هنا. كل التصوير هنا. وانت راجل محترم يا حسن. ربنا يخليك حبيب قلبي. نور. كل اهل الجيزه اتشرفوا بيك يا حسن قسما تسلم بالله. ربنا يخليك حبيب قلبي يا حسن انت راجل محترم. ربنا يخليك شاب محترم. وانك اصلا بتكافح وبتحاول تجري على رقمة عيشك دي حاجه كويسه وحاجه مفرحاني وربنا رزقك ويفتح عليك من واسعه. يا رب وده يبقى بدل ما انت شايلهم يبقوا محل كبير باذن الله. باذن الله. تمام. ولو ليك رقم قوله للناس برضو الناس اللي عايزه تتواصل معاك بتاع عايزه شرابات يا عم مفيش مشاكل. انا هنا هو برضه. طب انا عايز اعمل معاك مسابقه. اتفضل. المسابقه ده حسن عباره عن سؤال. لو جاوبت معانا على السؤال ده تكسب معايا. ماشي. ماشي. حسن الشراب ده لونه ايه؟ ده اصفر. اصفر. الف مبروك يا حسن اتفضل. ربنا يخليك. لا رقمك عشان الناس اللي بتتفرج علينا تتواصل معاك. ماشي 011 0 4 6 5 7 8. حسن راجل محترم من الجيزه نازل المنصوره عشان يجري على اكل عيشه بتتفرج علينا من المنصوره من القاهره من اسكندريه تشتري منه وانت بتلف اكيد. صح؟ اه ربنا يرزقك اهم حاجه بس اللي احنا صورنا ده نزيه. زي يا عم. احلى حسن في الدنيا.